يا واد انت وهو زقتنا في عشتنا ليه ما جاتش؟ انا زقت في عشتك اهو. ازاي فزقت في عشتك انا؟ ايه الحكايه انت كمان؟ ده ليه زقتك في عشتك؟ قول لي يا ولد مالك يا ولد زقت في عشتك ليه انت؟ قول لي مش قد الكينج يا بوي. خد ذنبك خد ذنبك ده انت عيل. قول لكم مالكوا فيه؟ عاوزين تلعب عاوزينك تلعب معانا يا بوي. صراحة انا بلعب مع عيال التانيين، عيال اصغر منكم لسه صغيرين بلعب معاهم. انت زعلان يا اوسي؟ ما تزعلش يا ولد انت، خلاص انا برد معاكم معيش عيال تانيين معيش اللي غيركم. يا واد يا اوسي انت يا دميل، انا ما عنديش الا غيركم، الشغل واخدني منكم يا اولاد. دلوقتي اللي معهوش شغلاني بيحصل فيه ايه؟ بيته بيتخرب، ما عارفش يقعد معايا شويه. خلاص يا اوسه انا ببقى فاهمك، افهم يا اوسه، افهم يا اوسه، افهم انا بقول لك ايه. سمعني؟ ايه ايه.